تاع الخنزير، نفس الشيء بالنسبه للحم تاع البقر. وبطبيعه الحال فقدوا 800 مليون دولار في 18 شهر. يعني شوف اللي يتبعوا السياسه الامريكيه من حلفائها يعني ما سلكوش منها. اي بيان سور تبعتوا اكل في فرنسا باش نكمل مع فرنسا كيفاش عندنا دي زيميغري، كيفاش تراجعوا تقاعدوا في الميدان الاجتماعي، ولكن حتى في الميدان السياسي اصبحت فرنسا المجلس الوطني تاعهم ما يقررش. الحكومه يعني باش تمرر قوانين لا عماليه مضاده لمصالح العمال يديروها بلا الفوت. هذيك الارتيكل 49 تياع داكور، وهذه موجوده في عده بلدان يعني اوروبيه. اوكرانيا تكلمنا عليها. دونك كي نشوفوا الاتحاد الاوروبي عكس ما يروج له، يقولوا بلي فضاء باش تكون حياه لا باس بها بالنسبه للشعوب الاوروبيه. هذه اكذوبه كبيره رانا نشوفوها يوميا، تراجع تقهقر في جميع يعني الميادين. اليونان باش نرجعوا الى الازمه اليونانيه اللي هي عباره عنيفه تاع ازمه النظام الراسمالي. وما فيش ماشي فقط اليونان، شفنا البرتغال في ايطاليا في عده بلدان نفس السياسات. يعني باش ما نولوش اللور بزاف، هضرنا على الدور اللي لعبته الاوليغارشيه باش توصل اليونان الى هذه المرحله. وكي نقولوا الاوليغارشيه لعبت دور في استدامه اليونان، ولكن ايضا هذه الديون وين راحوا؟ لان الاوليغارشيه في اليونان قلت اوليغارشيه قديمه عندها جذور قويه. تعرفوا بلي اكبر مالكين البواخر هما يونانيين، عندهم دراهم بزاف ما يخلصوش لي زامبو. دابور تهرب جبائي مقنن ومنظم، هما اللي يحكموا كيما رانا نشوفوهم اليوم. الصغار يخلصوا لي زامبو، يخلصوا الضرائب للمؤسسات الصغيره، ولكن المؤسسات الكبيره ما يخلصوش. اكثر من ذلك جانب كبير من الدراهم اللي يدخلوا من ديون من الخارج يستحوذوا عليها هذو الاوليغارشيين، وهما يحولوهم بعد ذلك الى البنوك الاوروبيه او ما يسمى ببارادي فيسكو، جنات تعرفون ضريبيه. انا المبلغ الرسمي هذا استقبلنا، ما عندناش بزاف، استقبلنا نائب تاع هذا الحزب سيريزا اللي ربح الانتخابات. نعم، هذا التكتل تاع اليسار الراديكالي، استقبلنا نائب اعطانا رقم هنا في المقر تاع الحزب 200 ما لا يقل على 250 مليار اورو خرجت من اليونان من طرف الاوليغارشيا، خرجوها وحطوها في البنوك الاجنبيه. والديون اليونانيه اليوم يعني لحقت الى نسب غير معقوله ما شفناهاش في اي بلاد. ميمسي اليوم عدد كبير من البلدان راهي تحت في نفس الفخ. راهي اليوم تقارب 320 مليار دولار تاع الديون، هي نسبه 180% من الناتج الداخلي الاجمالي لو بي بي 180%، وراهي تمشي باش تلحق 200%. صافي الديونيه اللي وكان ما توقفش هذا لو سيركل فيسيو، هذه الحلقه جهنميه. يعني اليونانيون يعني عشرات من الاجيال يبقاو يخلصوا هذا الديون. عندهم على بالكم اللي يتبعوا الاحداث في اليونان يعرفوا وزير الماليه السابق يانيس فاروكوفيس اللي هو وزير الماليه. يعني هو كان من بين المتشددين سوا ديزون في المفاوضات، من هذا نرجع لها. اعطى تصور وكان تواصل اليونان تدفع في الديون هذه الخارجيه، يعني ما تكملها من 2700 ولا 2800 سنه، من 2800. صافي كو ولادهم محكومين عليهم باش يوليو خدام، باش يوليو دي اسكلاف تاع الدائنين، تاع الناس اللي يسلفوا دراهم لليونان. بسرعه كلكم تبعتوا
يعني ما جرى في اليونان نبدا ب 2010 والله. علاش 2010؟ لان منذ 2010 يعني اليونان يعيش في مخططات تقشف واحد تلو الاخر. صديق قبل ما يكملوا مع مخطط التقشف يجي واحد اخر. بيسير علاش مخططات التقشف؟ لان بالرغم من كاين مضاربه، لان الديون اليونانيه ولا الديون اللي تكلمت عليها يتباعوا في البورصه ملايين المره. هذا يبيع هذا، شفتوا هذوك يبانوا في التلفزيون دي فونت الكترونيك، دونك كاين مضاربه، ولكن باش يسترجعوا اموالهم كما قلت في الاول لازم يشاركوا الدم تاع العمال اليونانيين. معناتها الدراهم هذو باش يجيبوهم الاستغلال، يجيبوهم الحروب، ولكن ايضا يجيبهم الاستغلال. على هذيك اللي شفنا المخطط التقشف، يتكلموا على مخطط التقشف، ينقصوا لهم في الرواتب 50%، ينقصوا المعاشات، يخوصوا جميع القطاعات الاقتصاديه ويعني والزراعيه. يعني المؤسسات الدوليه يعني حطت يدها على كل التراث المادي اليوناني، سواء كانوا مؤسسات او موانئ او راكم تبعوا في الاونه الاخيره تباعوا، يعني في الاسبوع الماضي 14 مطار جهوي تباعوا لمؤسسه المانيه بثمن زهيد جدا 1.23 مليار يورو. 14 مطار جهوي، مطارات يدخلوا دراهم. رافق الميزه كانت اطار في المطار في العاصمه، كانوا يسميوا المطارات مؤسسات وزدور. فوالا دونك 14 مطار تباعوا يعني بثمن رخيص كما هذا. يعني حقيقه كي يقولوا بلي الديون وسيله للنهب ثروات الامم، رانا عندنا امثله كثيره وكثيره. بطبيعه الحال ينحيوا الاعانات للبترول الانرجي، غازوال وليسونس، لا تنظيم في الكهرباء، خصخصه المدرسه، خصخصه كل القطاعات. تعرفوا الامثله ما كان عندنا. ولكن بمقابل هذه المخططات تاع التقشف اللي فرضتها بقوه الترويكا، الاتحاد الاوروبي، البنك المركزي الاوروبي، وصندوق النقد الدولي، كاين رفض كبير وكبير جدا من العمال اليونانيون اللي نظموا ما لا يقل على 30 اضراب عام. معناتها ان الشعب اليوناني رافض في الميدان النضالي المباشر بمظاهرات باضرابات اللي شاركوا فيها كل القطاعات اكثر من 30 مره. يعني عشنا في 2011 و2012 في نفس الوقت وين كانت الثوره في تونس، عشنا اوضاع شبه ثوريه في اليونان. يعني عده مرات الدوله اليونانيه كانت رايحه تنهار، يعني كانت رايحه الحكومه تاع الاشتراكيين انذاك كانت رايحه تنهار، يعني تطيح بقوه المظاهرات والاضرابات. ولكن في كل مره تلاعبات تاع القيادات النقابيه، القيادات الحزبيه، في كل مره يأجلوا هذه الانهيار. وبطبيعه الحال هذا المأزق، لان كي نشوفوا في اوروبا الاغلبيه تاع في كل الدول سواء احزاب يساريه او احزاب يمينيه اللي يجي يطبق برنامج الاتحاد الاوروبي. انا هذيك اللي كاين ازمات في الاحزاب السياسيه، كاين ازمه كبيره اليوم في الحزب الاشتراكي في فرنسا، في الحزب تاع الاشتراكي في المانيا، في الحزب الاشتراكي في اسبانيا، لان في التسميه احزاب اشتراكيه كما يقولوا هما احزاب يساريه، ولكن البرنامج اللي يطبقوهم في بعض الاحيان يروحوا ابعد من الاحزاب اليمينيه، لان عندهم كاين نقابات اللي متوافقه معاه اللي تاثر عليها. يكون حزب يساري عنده نقابه، في بعض الاحيان هذه النقابه تتبع توصيات الحزب هذاك، على هذيك اللي في بعض الاحيان يمشوا ابعد من الاحزاب اليمينيه. هذا نعم القيادات بطبيعه الحال يمشوا ابعد، وتمد هذه الازمات اللي نشوفوها والتفسخ في الاحزاب، لان الشعوب يائسوا، يصوتوا على هذا يجوحوا، يصوتوا على الحزب الاخر يقتلهم كيف باللي يموت في العام واللي يموت في عامين. دونك على هذيك اللي كاين بيان سور مظاهرات، كاين اضرابات، ولكن ايضا كاين نشوفوها معاك كاين عبارات
تاع تفسخ في الميدان السياسي. تلمو كاين دي زامباس مأزق، يعني يديو الشعوب الى مأزق، وخاصه في اليونان كي نقولوا مأساة اليونانيه، حقيقه المأساة اليونانيه. واش صرا في اليونان في الاشهر القليله القادمه؟ دونك رانا دينا بعض يعني العناصر باش نفهموا منين جات هذه الازمه اليونانيه. في الاصل هي ازمه الاتحاد الاوروبي، وفي الاصل هي ازمه النظام الراسمالي. بعد ما يعني ما قدروش اليونانيون يطيحوا الحكومه اللي كانت تجوعهم، اللي كانت تطبق توصيات الاتحاد الاوروبي، يبقى لهم خيار واحد، خلوا لهم خيار واحد اللي هو الانتخابات. هما سعوا بكل قواه بالاضرابات والمظاهرات باش يكسروا لي ميموراندوم، المذكرات تاع الاتحاد الاوروبي اللي كانوا حابين يعني يقتلوه، وراهم حقيقه يقتلوا فيهم، لان مثلا الاغلبيه راهم شباب. الشوماج في اليونان الحق 60%، اعلى نسبه تاع البطاله في اوروبا في اليونان 60% من البطاله. البطاله عند العمال بصفه عامه 30%، عند الشباب 60%. صدير حياه لا تطاق، سي يعني انسيبورتابل، ما يقدروش يطيقوا اكثر من هذا. سي بور سا كو رفيقه لويزا قالتها البارح، عشنا في كل هذه السنوات الاخيره وضع شبه ثوري، وضع ثوري في اليونان، لان التحت صدير في الاوساط الشعبيه والعماليه ولاو ما حملوش يعيشوا كما كانوا يعيشوا، المعيشه اللي حتموها عليهم، والفوق الحكام ما قدروش يسيروا لان سياستهم تولد الرفض هذاك اللي شفناه. دونك حاصروهم بطبيعه الحال. اليونان ازمه يونانيه، ولكن كي تشوفوا كبار العالم الكل يحوسوا يدخلوا باش ينقذوا اليونان. في الحقيقه ماشي باش ينقذوا اليونان، باش ينقذوا البنوك اللي سلفوا لليونان باش يرجعوا دراهم، وباش ينقذوا النظام تاعهم، لان هما فاهمين عارفين واش بناو، يعرفوا بلي كان تنهار اليونان مباشره تنهار اوروبا، وكي تنهار اوروبا ازمه حتى واحد ما يقدر يتصور ابعادها. لذلك تكون يعني عواقبها اكثر من الحروب العالميه اللي شفناها، لان رانا نشوفوا ازمات تتفاقم يعني يوم بعد يوم. دونك امام المأساة اليونانيه، الازمه ما قدروش بالرغم من كل ما حاولوا، ما قدروش يركعوا الشعب اليوناني، ما قدروش. اوباما يتدخل، هولوند يتدخل بمناسبه الانتخابات تاع 25 جونفي اللي فاز بها سيريزا. بيان سور الشعب اليوناني صوت على هذا التكتل تاع اليسار الراديكالي، لان الحمله تاع سيريزا هذا التكتل كانت حمله مضاده لمذكرات الاتحاد الاوروبي. كانوا يقولوا كي تصوتوا عليا نحبس سياسه التقشف، ولكن كان واضح من جهه واحده اخرى باللي ما يبحثش على القضيه مع الاتحاد الاوروبي. داكور، هنا دوك نرجعوا على العواقب تاع هذا الموقف السياسي الغير واضح، المتناقض والغير صريح، وفي نفس الوقت اللي هو واضح. دونك اليونانيون صوتوا، اعطوا اغلبيه لتكتل سيريزا، وفي نفس الوقت بالنسبه للقوى العظمى هذا التكتل، النوع التكتل الجديد، ils sont intéressés، يهمهم الامر ايضا، لان في اخر المطاف ما بقولهمش حلول كثيره. اما ثوره يعني تنهار الحكومه والعمال يحطوا مؤسسات واحده اخرى لتعمل حقيقه القطاع مع الاتحاد الاوروبي، اما يحوسوا على احزاب اللي تقدر تنقذهم. وجات سيريزا هذا التكتل بلغه شديده يساريه متطرفه، عندهم دي ديسكور يعني اقوى خطابات قويه، داكور، يندوا بديكتاتوريه الاتحاد الاوروبي، يقولوا بلي يحبوا يفقرونا، يحبوا يجوعونا، يحبوا يستعمرونا، يحبوا يديونا الجزر باسكو فاو يكومبري الجزر في هذه المساله، ولكن ils ne sont pas conséquents، ما يمشوش في المنطق تاعهم، من جهه يندوا ولكن ما يمشوش حتى القطيع مع الاتحاد الاوروبي. داكور، وهذا عنده عواقب وخيمه. على هذيك في بعض الاحيان يبانوا امور غريبه، وفي الظاهرات بان كانها تناقض. شفنا اوباما
جاي يسلك اليكسيس تسيبراس الوزير الاول اليوناني اللي خرج من سيريزا. قال لهم واحد الوقت كي كانوا يتفاوضوا كانوا يضغطوا بزاف على المفاوضين اليونانيين، دخل اوباما قال لهم لا باسكو يفو با تلحقوا الى نقطه القطيعه. داكور؟ علاش؟ باسكو هما واعيين ان وكانت نهار اليونان يعني تكون بدايه تاع النهايه تاع الاتحاد الاوروبي الى اخره. دونك خايفين. سي بور سا كو بيان سور كاين اللي عندهم اوهام في سيريزا عدد كبير، الاول فيهم رئيس الوزراء والفريق المفاوض، ولكن في هذا الحزب ايضا كاين ناس اللي يحبوا القطيعه من الاتحاد الاوروبي. في هذه كاين اللي يقولوها مسرحيه يقدموها، يعني شغل كيفاش يقولوا الميزون سان بالاشواط. او اليوم اجتماع اخر لحظه سي لا ديرنيير ريونيون سينو هكا يطلعوا وسيريزا بدا يدير في الخطوط الحمراء هذه ما نديرهاش هذه ما نديرهاش، ولكن في اطار الاتحاد الاوروبي. وبطبيعه الحال الفوز تاع سيريزا هذا التكتل تاع الاحزاب اليساريه يعني يفتح الباب في اوروبا باش يخلقوا نفس التكتلات اليساريه. وعلى فكره حتى في الجزائر في بعض الاحيان كانوا يطرحون الاسئله الى متى نرى كل الاحزاب اليساريه في الجزائر مجتمعه في تكتل واحد، ولكن على اي اساس؟ رانا شفنا في اليونان وشمت، وفي فرنسا وفي اسبانيا باديموس، وفي فرنسا الفرون دو غوش. يعني هذه الاحزاب اليساريه اللي عندها نوع خاص يعني يزرعوا في اوهام ان من الممكن ان نصلح الاتحاد الاوروبي في اطار الاتحاد الاوروبي. أنا في الاصل كما قلناها وفي نشرحوها الاتحاد الاوروبي ماكينه ميكانيك، هذا ماكينه باش يعني يدسوا وباش يلغي كل المكاسب تاع الامم والشعوب. دونك هذا التناقض اللي طاحوا فيه هذا الحزب سيريزا والاحزاب الاخرى بيان سور عطلوا المسيره تاع العمال، باسكو على بالكم الانتخابات فيها اوهام، كاين بزاف في بعض الاحيان يكون في صفوفنا كاين تساؤلات هل ممكن ان سيريزا يعني يلغي سياسه التقشف بالمفاوضات. وكانوا اللي داروا حمله عالميه لازم نساندوا الحزب سيريزا باش نعاونوه يتفاوض يعني بقوه مع الاتحاد الاوروبي. وحنا كنا صراحه مع النائب تاع هذا التكتل سيريزا رجال الجزائر، دابور قلنا له حنا ما نمنوش بلي كاين ديون مفيده وديون غير مفيده، باسكو بدا يفلسف يفهم لا، قلنا له حنا لا، ديون هي وسيله تاع نهب وسيله تاع حروب. ثانيا قلنا له ولا حبيتوا حزب العمال يساندكم احترموا التفويض الشعبي، لان التفويض الشعبي في اليونان هو القطيعه مع سياسات المولات الاتحاد الاوروبي. انتم راكم تبدلوا كي تاخذوا موقف حنا نساندوكم، كنا صراحه كون داروها يعني نمشيو معاهم. دونك واش صرا منذ 25 جونفي كي طلع هذا الحزب اليساري تحت بتفويض شعبي عنده نوع من الشرعيه، دونك حاولوا كيفاش يفاوض مع الاتحاد الاوروبي، ولكن في اخر المطاف شفتوا واش صار، يعني رضخ لكل شروط الاتحاد الاوروبي. اكثر من ذلك راح ابعد من الشيء اللي داروه الاحزاب في 5 سنوات. يعني الغرب احنا نهار سمعنا يدير استفتاء يوم 5 جويلية، قلنا علاش يدير استفتاء؟ انتخب بغالبيه لا باس بها يوم 25 جويلية الماضي، علاش يزيد يدير استفتاء؟ دار استفتاء ودار حمله من اجل لا لضغوطات الاتحاد الاوروبي، لا لسياسه التقشف، والشعب مشى معاه 62% صوتوا ضد السياسات الممولة من الاتحاد الاوروبي يوم 5 جويلية الماضي. يوم 13 جويلية 7 ايام بعد ذلك اليكسيس تسيبراس الوزير الاول اليوناني حول التصويت اللي كان بلا، حولوه بالتصويت الى نعم وحده هو والفريق. وابشع
ابشع من الشيء اللي رفضه الشعب اليوناني. لان واش كان مطلوب يوم 5 جويلية؟ كان مطلوب باش يدير اقتصاد، كي نديروا نتكلموا اللغه بصح كل واحد يفهم واش يديروا اقتصاد معناتها ينحي دراهم من جيوب العمال وعائلاتهم، من الصحه، من المدرسه، من المرافق العموميه. قالوا له لازم دير اقتصاد تاع 8 ملايين. رفضوه اليونانيون يوم 5 جويلية. طريز جويي دار اقتصاد صدر صدق على الاوروبيين 13 مليار دولار، وزاد لهم 5 من عنده. بيان سور هذا الشيء الشعب اليوناني ما قبلوش. وعلى فكره يعني صحيح كاين اوهام في الانتخابات، ولكن الشعب اليوناني العمال اليونانيون ما داروش ثقه كامله في الحزب الحاكم بالرغم من انه عنده لغه شديده راديكاليه. في اليونان التصويت مجبور اجباري، التصويت اجباري، ولكن بالرغم من ذلك نسبه الامتناع كانت زادت في السنوات الاخيره، في كومبري مع سيريزا. كانت في 2011 29% من الامتناع في الانتخابات الاخيره، حتى تقريبا 38%. صدير الشعب ما دارش صك على بياض يعني للسلطات الجديده. بيان سور شفنا في هذه الاونه كيفاش في فرنسا كما قلت توالور وفي اسبانيا خاصه مع هذه التكتلات اللي تشبه تكتل سيريزا، قال مثلا خلاص مع الاحزاب السياسيه اللي عندها برنامج واضح، اللي عندها برنامج طبقي، اللي تحب حقيقه تناضل ضد الامبرياليه، دونك لازم نديروا لم الشم ونحوسوا كيفاش نتفوقوا مع الامبرياليه وكيفاش نصلحوا النظام الرأسمالي. وبيان سور هذا يديو الناس في مأزق ومنطق ينقصوا من التعبئه تاع العمال، لان كي تلقى قياديين في النقابه وفي السياسيين يقولوا للعمال انها ممكن ننتزعوا حقوق بالمفاوضات، بيان سور ينقصوا من قوه التعبئه. وفي اخر المطاف بطبيعه الحال شفنا قلنا في طريز جويي كيفاش رضخت هذه الحكومه لانها قبلت تلعب لعب الاتحاد الاوروبي، يعني ما لازمش تكون قاطعه، وهما يروحوا يتفاوضوا بصح يقولوا لهم ما حبيناش نخرجوا من الاتحاد الاوروبي، صافي عطاو لهم السلاح على بالهم بلي في اخر المطاف هما اللي شادينهم. داكور، حتى يعني البرنامج الاخير اللي سبق عليه البرلمان اليوناني تاع الاصلاحات المضاده، الحزب تاع الوزير الاول ثلث من اللجنه المركزيه تاع سيريزا رفض باش يصوت سياسه التقشف الجديد. اكثر من 17 نائب رفضوا باش يصوتوا على سياسه التقشف. اليوم سيريزا هذا الحزب الجديد والقديم لان جديد في التكتل، ولكن هي الناس اللي خرجوا من الاحزاب الاشتراكيه، من احزاب ستالينيه، الاحزاب كومونيست الشيوعيين اللي خرجوا صدر التكتل موش فريمون جدد. حتى هذا الوزير السابق وزير الماليه كان في الحكومه السابقه، كان مستشار، وماش يبانوا اشخاص جدد سي فري، يبانوا مثلا ما يلبسوش كرافات، يلبسوا دي بول، يروحوا للاتحاد الاوروبي بساكاتو. داكور، هذه كاع سي بور لا ميس اون سين، داكور، ولكن في الصح كي تصير الصح ما كاش موقف نتيج، لان رانا شفنا البقاء في الاتحاد الاوروبي